خمسة الاسئله. هاد خمسة الاسئلة 100% غتلقاها في الامتحان. تبع معي وكتب تعليق شحال جبتي. مستعمل الطريق اللي قدامي مسموح يسوق بسرعة 90 كم الساعه، 100 كم الساعه. مسموح لي نسوق بسرعة 90 كم الساعه، 100 كم الساعه. الجواب الصحيح في السؤال هو رقم 1 و3 و4. مستعمل الطريق اللي قدامي يمكن له يسوق غير ب90 لانه مازال في الفترة الاختباريه، وانا يمكن لي نسوق ب90 و100. الجواب الصحيح هو 1 و3 و4. سؤال رقم 2. ننبه المنبه الصوتي، ننقص من السرعة، نزيد في السرعة، نحش شوية على اليسار. الجواب الصحيح في السؤال هو رقم 2 و4. خاصني ننقص من السرعة ونحش شوية على اليسار باش ما نروش ديك الناس اللي كاينين على الجنب ديالي ديال اليمين بالتراب. اذا الجواب الصحيح هو 2 4. سؤال 3. كنسوق ب40 كيلومتر الساعة، يمكن لي نزيد في السرعة ديالي؟ نعم جواب 1، لا جواب 2. الجواب اللي صحيح في السؤال هو رقم 1. نعم يمكن لي نزيد في السرعة ديالي، أن غادي ب40 وحنا تحديد السرعة كاين في 60، يعني يمكن لي نزيد ب50 60 غير ما نتعداش 60. إذا الجواب الصحيح هو رقم 1. السؤال رقم 4. المسلك اللي على اليمين هو مسلك للدراجات، مكان مخصص للتوقف، ممر خاص بالحافلات. الجواب الصحيح في السؤال هو رقم 1. المسلك اللي على اليمين ديالي هو مسلك خاص بالدراجات. السؤال 5. كنسير في طريق السيار؟ نعم جواب 1، لا جواب 2. الجواب اللي صحيح في السؤال هو رقم 2. واش دابا انا كنمشي في طريق السيار؟ لا ما كنمشيش في طريق السيار. الا خديت طريق للفاس ولا الرباط عاد غادي نمشي في طريق السيار، اما دابا لا. الجواب الصحيح هو رقم 2.